يا رب أشهد أن لا إله إلا الله. ਕਿਹੜੇ ਪੰਜ شكل عربي عربي انا واقف ماشي هو يدقني بس انا ايوه نفس الحالة نفس الحالة لكن وراك ناس اكثر وانت لوحدك كتاب يعني تقبل الله كلنا لنا تقبل الله السلام عليكم Ele vai te parar. Ah, já. Ainda bem. आप देखिए